أهلا. الجرس مين يدق بقوة كذا؟ مين؟ مومو. أهلا مومو. أهلا يا مومو. اليوم سوسو فرحانة بمومو كثير. لحظة مومو، عارفة سوسو إنها ما أكلت من يدي؟ تقول أبغى أكل من يد مومو. صدق؟ ها يا سلاف قولي لها الصدق. أنا باكل من يدها. مومو تطبخين سوسو؟ يلا على المطبخ يلا. شايفين مومو تقطع البصل. واو. دموعك يا مومو. سوسو حرام عليك، ترى والله كذا تعبت دموعها. برافو يا حرام مومو، والله حرام. ما شاء الله تحط الزيت مومو. برافو يا مومو، والله مومو بطلة، والله بطلة. يلا حط البصل. شايفين تحط البصل. مومو لازم يطبخ. ماما ما تفهم، ما عندها عقل. لا تفهم مومو ذحين. احنا حنكمل الطبخة وخلونا نشوف المطر. يلا سوسو ومومو جالسين يلعبون تحت المطر. شايفين ما شاء الله تبارك الله، الأجواء عندنا مرة جميلة مرة. وأنا أفكر أخرج. كيف نخرج؟ شايفين قوس هنا؟ شايفينه؟ مرة جميل الجو. عارفين إنه حتبردوا كذا، حتمرضوا علي مرة موية ما شاء الله. يلا ادخلوا. واو شايفين مومو؟ والله مومو ما قصرت اليوم حقيقة. مومو انت ما قصرتي ابدا. سوسو اللي يسوي لنا حاجة حلوة ايش نقول له؟ شكرا. البيبسي هذا لمين؟ شايفين مومو لازم تشرب بيبسي. مومو لازم تشربي بيبسي. ليش يا مومو؟ طيب مضر في الصحة. سوسو تبغي بيبسي معاها؟ لا. برافو سلاف. ها مومو هاتي البيبسي. اديني مومو اديني. اليوم ما راح نزعل مومو، لا خلاص ما حنزعل مومو بما انها طبخت سوسو، فنسوي لها اي حاجة. صح ولا لا؟ صح.